السلام عليكم خوتي. راح نعطوكم اليوم فيديو يحكي لكم عن لي زيتاب اللي تكون داخل السفارة الأمريكية يوم المقابلة. هذا نظرا لعدم وجود كما يقول لك واش راح دير لي زيتاب اللي حتجوز عليهم هنا في السفارة في الجزائر. آه، ما لقيناهمش في اليوتيوب. الور نبداو بنهار اليوم اللي يكون عندك الموعد. تشوف اليوم الموعد نتاعك واش من الوقت اللي يكون عندك. الوقت هذاك تروح قبله بزوج سوايع ماذا بك. وهي للعلم انه كل 4 ساعة يدخل جروب. بمعنى اذا كان عندك الوقت على 8 ولا 8 ونص، ثم يدخل جروب تاع 8 وحده، ومن بعد 8 و4 يزيد يدخل الجروب، ومن بعد 8 ونص يدخل الجروب اونسل سويت حتى يكملوا كامل المجموعات اللي راهم تما هذاك اليوم. الور من بعد اول حاجه تتقدم كي يجيك باغ اكزومبل الوقت تاعك قال على 9 ونص، تتقدم للجيشي نتاع لا بوليس، تقدم البياس ديدونتيتي تاعك او البيرمي تاعك باش تدي الباج. اول ما تدي الباج انه تعلقوا، اول حاجه لازم تعلقوا. كي تعلقوا تجوز نقطه التفتيش. نقطه التفتيش تحط كلش واش عندك وكذا، ومن بعد تجوز نقطه التفتيش. حتى التليفون ماذا بك ما تديهش، هي تديه وتطفيه وتحطه في نقطة التفتيش، او ما تديهش كامل من الاحسن. المهم بعد ما تتفتش وكذا وتعاود تلبس حوايجك وكذا تجوز من تما للبيرو تاع المقابلة. هذا مكتب المقابلة مكتب كبير. هذا المكتب اول ما تدخل فيه تحكم كرسي وتستنى كي تعيط لك واسمه اللي شاد الاستقبال. اول حاجه ديمونديها لك هي الدي 160 والجواز السفر تاعك وصوره 5/5. بعد تكاشي لك كاشي كاري كبير فيه دو كيسيون، اللي هو شحال تخلص، تماركيهم ستيلو شحال تخلص، ودو نيميرو تليفون. اكد لكم على دو نيميرو تليفون تكونوا حافظينهم في دماغكم، تماركيوهم فوق الدي 160 فوق الكاشي كاري هذاك اللي دارتو هي. هذه الخطوه الاولى. اما الخطوه الثانيه هي تروح تجوز لاكيس، ترفد كامل واش عندك هذيك ديسي 60 تقرافيهم لك وتقول لك جوز لاكيس. اول ما تجوز لاكيس لازم يكون عندك المبلغ هذا تاع 1700 و800 دينار اللي هي 1780 الف، وماذا بك تكون اكزاكت، بمعنى يكون عندك الصرف سوا. وإلا كان ما عندكش الصرف بمعنى ما يكونش مشكل، المهم تكون دايهم اكزاكت. اول ما تخلص وكذا يعطوك ان بون. البون هذاك تجرافا، هما يجرافيوه لك فوق الدي 160 والباسبور تاعك، يطويه لك ويعطوه لك من قبل. دوكا نروحوا للخطوه الثالثه اللي هي انك تجوز للبيرو دوزيام مور لاكاس، اللي هو ياكد كامل لي زيتاب الاولى اللي جازت. بعدين الخطوه الرابعه هي انك تجوز تحط التصويره تاعك هذيك 5/5 يصوروها لك تما سير بلاس ويكونفيرميو كيف لي زيتاب اللي جلست عليهم. من بعد تعاود ترد لك التصويره وتعاود ترد لك دي 160 والجواز السفر تاعك في استيك هكذا ويعاود يردوه لك. بعدين تجوز الخطوه الرابعه هي انك البصمات تبصم باليسرى واليمنى، وبعدين يعاود يرد لك كامل ثاني تدفع دي 160 والباسبور ويعاود يبصم. كي يبصم يكونفيرمي كامل لي دوني تاعك باللي نتا وكذا، يعاود يردوا لك كامل لي بابي تاعك فيها ستيك ويستنى الدور تاعك. اما الخطوه الخامسه انك تجوز للمقابله. المقابله هي انك تستنى الدور تاعك في اللي جيشي. بعد تستنى الدور، كي يجي الدور تاعك يعيط لك هذاك اللي في الجيشي قال اونسل سويت، تلحق لتما يهضر معك يقول لك واش من اللغات تتكلم، اسكو الفرنسي ولا لونجلي ولا العربيه. هي ماذا بيك تهضر بالفرنسي ولا بلونجلي. الا ما كانش مشكل، يديموندي لك ترجمان، يديموندي لك ترجمان هذه باش تهضر، هي ترجم له واش راك تهضر. الور لي كيستيون واش راح يتمحور المواضيع تاعهم. اول حاجه بعد ما الا كان تهضر بالعربيه يجيب لك ترجمان، اول حاجه راح يسقسيك علاش راك رايح للماريكان. اكيد الا كنت رايح سياحه تقول له رايح سياحه، ولا كنت طالب راح تقول له راني رايح قرايه، ولا كنت ما على باليش مارياج ولا عبسه راك رايح، الا كنت مريض راح نداوي. المهم تقول للصراحه علاش راك رايح سياحه، قال راني رايح سياحه نشوف الماريكان. لماذا حتشوف الماريكان؟ المهم بعد السؤال الثاني اللي هو واش تخدم، ما هو عملك، وتقول له بعد كم هو راتبك واللي هي لاباي تاعك، شحال راك تخلص في الشهر.
وماذا بك تعرف الخلاص ما تديروا على حساب باغ اكزومبل الا كنت رايح سياحه، قال شحال راح تريح سياحه، هو يسقسيك شحال راح تريح، تعطي له ابيبري نتايا 20 يوم ولا 15 يوم، ولا المهم ما تكزاجيريش في اسمو نتاعك، في لا ديوري تاع اللي راح تريحها تما. المهم من بعد لا كيسيون الدوزيام ولا التروازيام اللي رانا فيها، يقول لك اسكو تعرف كش واحد راه لتم اللي يستقبلك لتما ولا. المهم الا كنت تعرف، الا كانت عندك فاميلتك ولا اي حاجه راهم جابدينها لك، بمعنى الاسم تاعهم راح يخرج عندك، بمعنى الا كان تنسيبك ولا خوك ولا يمك ولا اي، لازم تقول لهم باللي كذا الصراحه، لازم تكون صريح معاهم جدا جدا. المهم اذا كانت ما عندكش هذو، قال لي ما ريزيرفي ريزرفاسيون دوتيل، عندك ريزرفاسيون دوتيل دير وماذا بك الا كنت عندك ريزرفاسيون دوتيل دير لا ديوري تاع ريزرفاسيون دوتيل مع واش راك تهضر، قال شحال راح تريح تما، بمعنى لازم ما تغلطش في هذا الامر. المهم ومن بعد يسقسيك لا كيسيون تروازيام ولا كاتريام، قال اسكو خرجت من قبل من الجزائر، قال اسكو رحت لاوروبا ولا. المهم تقول له خرجت ولا ما خرجت، اذا كنت ما خرجت تقول ما خرجتش، باسكو الا كنت خرجت راه عندهم ما فيشي باللي راك خرجت لبلاصه الفلاني وكذا، هو غير يزيد يسقسي برك، هذا ما كان. المهم لا كيسيون السادسه ولا سانكيام، يقول لك واش من البلايص اللي رحت ليها الا كنت هذه خرجت، ولا ما كنتش ما خرجت ما كانش. المهم والاهم في الامر هذايا كامل انك ما لازمش تكذب عليهم، وهذا وان شاء الله ان شاء الله نكونوا فدناكم، وربي يوفق ان شاء الله، وان شاء الله يمدوها لكم كامل وتدوها ان شاء الله كامل ان شاء الله، وبالتوفيق ان شاء الله، والى فيديو لاحق ان شاء الله. تحياتي اليكم.